مرحبا بكم في اجواء الميكانيك هذوما كلهم. حبيت juste نوريكم الجو في ال musée d'Opel في روسرسهايم، وما نجمتش ما نتقاسمش معاكم بعض الافكار الميكانيكية هكاك تتوفر الامور. بطبيعة الامر ديما ما نراتيوش حتى occasion باش تعم الفائده. يا سيدي، جا قدامنا هنا موتور اللي فيه les culbuteurs. ال culbuteur هو شنو؟ قبل les soupapes كانوا يتحلوا بالطريقة هذيا. en fait ثم اللوطه arbre à cames، اما اللوطه d'ailleurs تدور directement مع ال volant moteur، وثم السوابع هذوما اللي هما يبعثوا يترانسفيروا المعلوم باش تحل وتسكر les soupapes. les réglages يتعملوا بطبيعة الأمر كما تراو هنا. هاي يا سيدي، يمشي يا زمان يجي يا زمان، شنو نلقاو؟ نلقاو اللي الدنيا تبدلت، وقلنا لواش نهزو فك الدنيا ذيك الكل؟ علاش ما نعملوش chaîne اللي هي تقوم بتدوير les arbres à cames، l'arbre à cames اللي هما بيدهم باش يحلوا هاك les soupapes ويسكروا directement كيما تراو فيهم هنا هكا ب la chaîne هذيا métallique اللي تشوفوا فيها هنا. وراهو ثم des بياسات راهم يتبدلوا على خاطر تراو فيهم هنا كيما هنا بلاستيك وكل شيء، اللي هما بالوقت راهو نجموا يخليو حتى كان ال chaîne حديد وحنا نقولوا ما تتبدلش، اما راهو تنجم هكاكا كان يترخف ب l'usure تاع واحدة من البياسات هذوما. شوفوا فيهم هنا الكل معكم موجودين. en fait c'est des tendeurs اللي هما باش يخليوها مكبوسه، sinon تولي تنقز لك سنة هذيك اللي احنا نقولوا هكا، ولا تنقزت سنة ولا تدخن ولا اللي هو. sinon ال système الثاني اللي نجمو نشوفوه في جديد اللي هو مش chaîne métallique وانما une courroie كيما تراو هنا هاكا. هذوما les arbres à cames نتاعنا هنا، donc نستعمل في une courroie de distribution، تسمى courroie de distribution، الاخرى اسمها chaîne de distribution. donc هنا نشوفوا les arbres à cames، وعندك غاديكا هاكا les pistons، les bielles، le vilebrequin، ال partie هنا بطبيعة الأمر تاع l'exhaust اللي هي معناها ال partie échappement، ومن الشيرة الأخرى باش تلقى العملية نتاع l'admission اللي تم هاكا ب collecteur d'admission. هنا هاكا ثم un six cylindres en ligne، الألمان يموتوا عليه le six cylindres en ligne. donc شوفوا هنا les coussinets، les paliers، الدنيا الكل معناها. voilà، هذه كانت دورتنا وحديثنا على la distribution. bye bye.